السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله إخواني الكرام. يتجدد موعدنا إن شاء الله هذه المرة لنتحدث عن واحد من قادات التحريض، وهو شيخ المحرضين وأستاذ المخططين المغني المعروف لطفي دوبلكانو، واسمه الحقيقي لطفي بالعمرين. وقبل أن ألج في موضوع هذا الرجل لابد أن أذكر أمرين. الأمر الأول متعلق بفحوى هذه الصوتيات الأخيرة التي نشرتها. أنا فصلت بين الأمرين من أول يوم حتى يركز معي السامع ويهتم بالموضوع. فأنا لم أتحدث عن المعترضين على الدولة أو على قراراتها أو الساخطين على أمور معيشتهم اللي خرجوا ربما يطالبون بحقهم، لكن نيتهم حسنة، ما عنده شر، ما لا يحمل شرا لبلاده وحتى لدولته. خصه أمور حب يتكلم، هذا أمر آخر لم أتكلم فيه في هذه الصوتيات، حتى ما تجيش تعترض وتقول في التعليقات أنت ربما راك تشيت للدولة وكذا. فأنا أتحداك إذا جبت لي شيء في صوتيته فيه ما يشعر بهذه الشيطة. وإنما أنا تكلمت على موضوع وسأبقى أتكلم عليه، هو موضوع أهل المكر الذين يستغلونك. أنت لا تناقشني فيما تطلبه، وإنما ناقشني فيما أدعيه أنا ذكرت لك أشياء أن المطالب تاعك واعتراضك راه يستغل الآن من أهل الشر. كان عليك الآن أن تنكر عليهم وأن تظهر براءتك منهم. الآن يجود مجموعة من الناس يحتجون على أمر في كل المجالات وفي كل التخصصات. لما تشوف قناة المغاربية وتشوف شرار الخلق مثل عربي زيطوط ولا أمير ديزاد والناس هذول ثبت يقينا أنهم يريدون شرا للبلاد، تشوف فيهم يستغلون مواقفكم ووقفاتكم وينقلونها في مقاطع فيديو ويعلقون عليها. بأي حق وبأي مروءة تسكتون على هذا الأمر؟ أنا الذي أجزم به أن فيكم من ينتمي لحركة رشاد وينتمي لهذا الفكر الإرهابي. لذلك كثير منكم ربما يعجب الحال لما المغاربية تنقل استنكاره أو موقفه أو اعتراضه أو مظاهراته، يعجب الحال. لذلك راني حريص كل الحرص لأفصل بين القضيتين، وكل عاقل محب لدينه ولبلده ما يرضاش أبدا أنه يضع يده في يد أهل الفساد. ما تجيش تناقشني في قضية الآن أنت وش راهو خاصك ولماذا تستنكر على ولي الأمر. هذا مش موضوع نهائيا. في البلاد من العقلاء من هم أهل لمعالجة هذه القضايا. أما الحكم الشرعي في الخروج على ولاة الأمور أو قضية وجوب الرضا وكذا، هذه قضايا أخرى ومسائل أخرى تكلم فيها أهل السنة بما فيه كفاية. لكن الآن عندي موضوع لا أريد أن أشتت انتباهي فيه ولا انتباه السامعين، وهو موضوع أهل الكيد. أنت راك تقوم بفعل بغض النظر عن حكمه وعن صحته. راني نقول لك إياك، هناك ناس راهم يستغلون فيك والآن يستغلون أبنائك كذلك، فانتبهوا إلى هذا الأمر. الأمر الثاني متعلق بالتحذير من هؤلاء الأشرار. الآن خرجوا لنا فئام من الناس هم قلة لا كثرهم الله، يجي يقول لك أنت بعد ما تتعب وتسجل وتحذر وتجمع المادة وكذا وتهتم، يجي في الآخر يقول لك لا تهتم بهؤلاء، راك أعطيت لهم أكثر من شأنهم. كيف ترد على فلان؟ كيف ترد على فلان آخر هو يسب الدين ومعروف بفحشه وكذا، وهذا لطفي دوبلكانو هذا مغني، كيف ترد عليه؟ أقول له رأس هؤلاء رأس الشر اللي هو الشيطان. تدري كم ذكر في القرآن؟ ما يقارب 90 مرة في القرآن ذكر، تحذيرا منه وتنبيها على مكائده. الله عز وجل حذرنا من الشيطان، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. الملحد هو أخص من هؤلاء وأظهر بطلانا منهم، ومع ذلك ردوا عليهم العلماء. فهذا الأمر نسبي. إذا أنت ما راكش مهتم بهذه القضايا على الأقل اسأل خوك لما حذر من هؤلاء أو راه شاف ما رأى ما لم تراه، أنت راك مهتم بأشياء أخرى. وقولوا احسن الظن، قل ما دام حذر من هؤلاء يعني صح شرهم الآن راه مستطير. والعاقل والمتابع وهم الأكثرية إن شاء الله يعرفوا تأثير هؤلاء على الشباب، لا سيما شباب التيك توك. روحوا ادخلوا قنواتهم وشوفوا عدد المشاهدات والمتابعين، تعرفوا حقيقة شر هؤلاء وأنه لا بد أن يحذر منهم. المهم الآن ندخل إن شاء الله في صلب الموضوع. هذا الرجل لطفي دوبلكانو رأيت كثيرا من الناس
بل هذا هو الأصل فيهم، أنهم لم يهتموا لشره. أنا نعتقد أن هذا يليق أستاذ للعربي زيطوط وغيره، هذا رقم واحد في الشر والفساد، لأن مسالك الرجل مسالك خفية يخليك تشعر نهائيا أنه يريد شر للبلاد وللوطن وللشعب الجزائري. العكس، يظهر الأخلاق، يظهر حسن النية، يمرر رسائله بطريقة ماكرة. أصبر معي في هذه الصوتية، وعند انتهائك من سماعها بإذن الله ستجد هذه الحقيقة في نفسك. أولا نقول عن هذا الرجل سبب بلائه هي الشهرة. الشهرة يا إخواني بلاء عظيم ومصيبة كبيرة. إمام أحمد وما أدراك قال ابتلينا بالشهرة. الشهرة المؤمن التقي يراها ابتلاء، موش منحة أو نعمة، لا، هو ابتلاء. مجرد أنك تشوف هذه الشهرة أنها ابتلاء ستتقي الله تعالى في نفسك وفي من يتابعك ويحسن الظن بك. أما إذا اشتى منحة واشتى لنعمة ستزهو نفسك وتولي تتكلم في كل الأشياء وتولي عندك جرأة لا مثيل لها. فلطفي دوبلكانو من أول يوم لما كان حاب هذه الشهرة راح اشتغل بالغناء، وهذه الأشياء اللي هي معاصي أكثر من يشتغل بها يريد الشهرة. وش الفائدة كي يخرج يغني يحتسب الأجر في إدخال السرور على الناس؟ لا أبدا، حبيبا. وكثير منهم لما تشوفه يحكي على بداياته يقر بهذا، يقر أنه أنا كنت حاب نبان، كنت حاب نخرج في التلفاز، كنت حاب نظهر، ورأينا منهم العجب. يعترف أنه بداية المشوار تاعه في ميدانه سواء في الغناء سواء في الإعلام يقول لك أنا كان عندي هدف أني نبان في التلفاز. فلطفي دوبلكانو هذا هو السبب الأول اللي خلاه يصل إلى ما يصل إليه. أولا بدأها بالغناء، وهذا النوع من الغناء الراب هذا عنده مكانة في قلوب الشباب للأسف الشديد. لذلك كان أول شيء استغله في تحقيق هذا الشهرة هو الغناء بهذه الطريقة. ثم لم يكتفي هذا الرجل بما تخصص فيه، وإنما اقتحم أي مجال اقتحمه. صدق أو لا تصدق بأن هذا الرجل اقتحم ميدان الدين والوعظ، صار يتكلم في الدين. ونعطيكم مثال، وإياكم الظن يا إخواني أني مشتغل بهذا الرجل أو أني خصصت له وقتا كبيرا أو أني بحثت عن كل مقاطعه، لا أبدا، وإنما هذه أشياء على السريع كما يقال تكفي العاقل في معرفة حقيقة هذا الرجل. هذا الرجل نعم في وقت الغفلة كما يقال تكلم في الدين. أين تكلم في الدين؟ تكلم في قناة جزائرية. والإعلام لا سيما عندنا هو من أعظم من شهر لهؤلاء ويتحمل تبعات ما نراه اليوم. المهم شوف واسمع وانظر بنفسك إلى هذا الرجل وهو يتكلم في قناة ويعترف أنه لم يأتي لهذا البرنامج ليتكلم في تخصصه، لا أبدا، وإنما جاء ليتكلم في الدين، واعترف بأنه فيه أناس أهل تخصص في كل المجالات. هذه المرة جيت أنا ما عندي حتى تخصص فيما سأتكلم به هكذا. المهم فتحوا لي الأبواب، أنا جيت نتكلم في دين الله. أسمعوا بارك الله فيكم. الفكرة الثانية، لما تشوفوا حصص اخرين، وعن بالي في البارابول راي معمره حصص، اضرب برك حصص معمره في البارابول. كاينه حصه مثلا دينيه يقدمها واحد عالم دين، فقيه دين، داعيه في الدين، متعلم في الدين، يعني مختص في الميدان تاعو. وبعديك حصه تاع سبار تلقى كيف اونترينور ولا اونسيان جوار ولا هكا مختص، وفي الاجتماع مختص، وفي هذيك مختص. لا بروميير فوا ونحنديروا حصه ما جبناش فيها مختص، ما جابوش فيها واحد سبيسياليست في حاجه، حنجيب واحد من عامه الناس هو معوج كيف وكيف حاله الناس، ويغلط كيف وكيف حاله الناس، وعقلي وفوت كيف حاله الناس، وقاعد نسقسي فيكم ونسقسي في روحي، وعلاه الريزوني وكيمك، وعلاه نخدم. ربما تقول لي انت ممكن الرجل يعرف عنده ثقافه دينيه وربما يعرف يتكلم، مغني يجي يتكلم في دين الله المفروض يستحي من نفسه. لكن لطفي دوبلكانو دوبل وجه، عنده من كما نقولوا احنا من صحاحه الوجه ما يكفيه انه يتكلم في كل المجالات. احنا عرفنا وسمعنا وتلاقينا مع مغنيين يحشم يتكلم في الدين، يقول لك انا راني في معصيه وعندي امنيه ان شاء الله نتوقف عن هذا الغناء. لكن لطفي دوبلكانو العكس، جاء يتكلم في الدين وهو معروف بالغناء. نشوفوا ناخذ نموذج من تلك الكلمات التي كان يلقيها في دين الله. هاي نسمعوا ربما وش راه يقول.
وحتى شوفوا بني اسرائيل كانوا يبنيوا لي بيراميد، يحبوا السبيكتاكل، يحبوا ديك يشوفوا حاجه كبيره جرانديوز، يبنيو شغل كيما تقول انت تروح نيويورك ولا لاس فيغاس، يحبوا حاجه ديميزوري كيما يقول كبيره اخلاق. فوقت بنو اسرائيل وقت سيدنا موسى عليه السلام كانوا يحبوا حاجه كبيره، فربي سبحانه لازم يبعث لهم نبي يجيب لهم معجزه سبيكتاكولار. يعني راح يشوفوا البحر يتقسم على زوز وفاق تروح منه فاق تروح منه، يعني فيلم هوليوود، ويدخل يعني النبي يخش في النص والناس تخش وبعديك لا فاق تطيح ولا فاق شغل. لازمت لهم هذا السبيكتاكل. الله أكبر. هكذا يتكلم عن الأنبياء وعن معجزاتهم. معجزات الأنبياء صارت هوليوود، فيلم هوليوود، والله المستعان. لو ربما فتشت في كل المقاطع هذه اللي كان يتكلم فيها في دين الله، صدقوني تشوفوا العجب العجب. ولكل واحد متعصب لهذا الرجل أنا نسأله الآن، هل تقبل وهل ترضى أن يتكلم في دين الله بهذه الطريقة؟ أنت في بداية الأمر كنت متعصب للرجل على أساس أنه مغني ويعجبك الغناء تاعه، هداك الله وإياه. لكن لما خرج عن تخصصه وصار يتكلم في الدين وفي السياسة وفي كل الأشياء، لماذا تتعصب له الآن؟ الآن تشكلت في قلبك محبة غير شرعية لهذا الرجل، وانت تسمع هذه الحقائق والحقائق اللي راهي جاية. حاول اجتهد، خلي مصلحة العباد والبلاد أولى من مصلحتك أنت. أنا نعطيك حقائق، وفي الأخير ستلقى الله تعالى يوم القيامة والحجة قائمة عليك. ما تقولش يوم القيامة ما على باليش، ما كنتش عارف. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. طيب، كما قلنا سابقا أن الشهرة هذه كما قال الطبري رحمه الله هي آفة كل يتحراها، آفة عظيمة يا إخواني. الشهرة تخليك تتلون وتتقلب من قول إلى قول، لأنك أنت أصلا الغرض هو إرضاء الناس. إذا كانوا الناس اليوم يشتهون أمرا فأنا لابد أن أسعى في تحقيقه، وهذا الذي تحقق في هذا الرجل لما تكلم في دين الله وشاف أنه ما خرجاتوش كما يقال، أنه ما صارش ذاك الداعية للناس تسمع له ويؤثر فيهم بوعظه، لأنه فاقد الشيء لا يعطيه. تتكلم مرة اثنين ربما الناس يستحسنون كلامك، لكن مع مرور الوقت يعني تظهر للعيان أنك ماكش تتكلم في تخصصك. لطفي هذه المرة قرر أن يخوض في السياسة اللي تكلم فيها من قبل في غنائه. كان قديما كما يقولون يكلاش الدولة في غنائه، وهذا حال كثير من المغنيين في هذا النوع من الغناء. لكن لطفي قرر أن يخوض في السياسة بشكل مباشر، حب يرجع ربما الزعيم الروحي للشباب وللمعارضة، هكذا يتخيل هذه الأشياء. فلذلك تجد في هؤلاء صفة بارزة وهي التلون والتقلب من رأي إلى رأي، وهذا هو حال لطفي دوبلكانون. لطفي لما دخل في السياسة كمعارض في يوم من الأيام انقلب على عقبيه، صار ينكر أسلوبه الأول. شفتوا إخواني اليوم لما تشوفوا فيه راهو يعارض ويتكلم ويحرض على العنف وكذا، نفس الواقع اللي راه فيه الآن عاشه قديما وتراجع عنه. يعني كان دخل في السياسة وعارض وتكلم في الدولة ثم تراجع وقال بلي هذا طريق خاطئ، اليوم عاود رجع للكلام في الدولة والتحريض عليها. وما تتعجبوش إذا في قادم الأيام راح يعاود يتراجع عن سياسته. لذلك المقربون من هذا الرجل وحتى من جماعته من جماعة المعارضة لا يثقون فيه، ولاحظوا قل ما يذكرونه، اللهم إلا إذا دار غنية جديدة ربما يشيدون بها، لكن يحطوه كمعارض ويثقون في ولائه. هذا لم يحدث ولن يحدث، لأن الرجل متلون. أسمع لطفي دوبلكانون كيف يعترف بنفسه أنه كان يحرض ويتكلم ويعارض، ثم يعلن ندمه عما اقترفه لما كان يعارض ويتكلم. استمعوا إليه بارك الله فيكم. كده لطفي مطلب نية، هذه فيها النية، لأن النية وش هي؟ اللي في قلبك تقوله. هي لا، لأن الكلمة عندها بوا في المجتمع. نعم. قادر شاب متهور ما يفهمش الميساج تاعك يروح يخبط روحه. صح. كما كانوا بعض الأحزاب يستعملوا كما نقولوا الوقت هذاك لينوسونس تاع الشباب، يشوفوا متحمس يحمسوا بحديث ولا زوز، هيا سيبون كسبناه. كانت هذه غلطة كبيرة، وحنا كنا كيما هك اللي في قلب نقولوا هي لا. وكنت السيستم تاع الجزائر كنت نعرفه من برا، ما كنتش عن بالي واش صاير من الداخل. انا كنت نعرف غير نطرح المشاكل، رانا مع الناس، رانا شوماج وعلاه ما عن باليش واش صاير. بالنسبة لي الشاب هو ضحية، الشاب ما عندوش بصح ما كنتش عن بالي باللي هو كي تقول له هيا كيف دركا مثلا افتحوا قوسين
مع والي ولايه عنابه دايرين مشروع اسمه القضاء على البطاله في عنابه، بعد نحكيو عليه ان شاء الله. نحكيو عليهم بعدين. نجي نقول له سي بون الدوله، اني ان شاء الله تفاهمت مع الوالي ومعاه رايحين يمدوا لكم صوار باه ديروا مشروع وتخلق سوسيتي وتتهنى وتخرج من الحمله. يقول لي بس واش راح ندير؟ واش راح ندير؟ ما قريتش، ما عنديش ميتي، ما نعرفش نسبغ من هذا بكري، ما كنتش عن بالي. انا كنت عن بالي لافوت الدوله، هذا هو المشكل تاعي. وهي لا، هو الشاب هذاك مش ما عندوش ما تفورماش، هو الشاب هذاك ما دارش مجهود. اي تجي فيك ما ديرش مجهود، الدوله عايشه والحكومه والشعب والناس كلها، اي تجي فيك انت كل ما ديرش انت مجهود بعد تجي فيك انت. او كان اللي يقول لك ما نقراش ومن بعد والله تجي فيك. والله يعني صدقني حتى باه تعلم تهدر برك، حتى باه تعلم تقابل. الله المستعان. سمعته إخواني الكرام لما كان يتكلم بالعقل. اليوم نفس كلامه لو تقولوا اليوم يقولوا عليك أنك أنت بارد وراك ضرب الشتاء وما تغيرش على الشعب الجزائري وراك راضي بالظلم وكذا. نفس الكلام تاع لطفي دوبلكانو في ذلك الوقت، هذاك الكلام يقوله كل عاقل. سمعتوه إخواني ماذا قال؟ قال بلي الكلمة اللي تحرض بها الشباب أمرها خطير، مش حاجة سهلة. وكنت هو يتكلم عن نفسه قال كنت نية، بمعنى حاجة لي في القلب كنا نهضرها، يعني هذا خطأ، ليس كل ما يعلم يقال. الآن من شدة تلونه داير برنامج وحصة في المغاربية، قناة الفتنة والفساد، واسمها إخواني فرغ قلبك، فاتح المجال للشباب ولأصحاب الفتن باش يفرغوا قلوبهم. قديما كان يقول من الخطأ أنك تهدر كل ما في قلبك، الآن دار لهم حصة كاملة. أمر آخر ذكره، لذلك نقول لكم دائما ركزوا فيما أنقله لكم. قال الشباب، وهذه حقيقة، لما الدولة تهيئ لك مراكز التكوين وانت تخرج من المسجد وتروح ما تقراش وما تكونش نفسك وما تكونش حريص باش تظفر بمهنة تساعدك في معيشتك، ما يحقلكش تكبر وتقول ما كاش الخدمة وانت ما قريتش، وفوق هذا ما درتش تكوين مهني باش تلقى اليوم العمل. هذا الكلام موش أنا اللي نقوله الآن، هذا الكلام كان يقوله لطفي شيخ المحرضين في ذلك الوقت، والله المستعان. الآن تحقق عندكم أن الرجل بجلدته التي يظهر بها اليوم كان هو نفسه قديما لتراجع عن هذا الأسلوب اللي راه يتبناه اليوم. طيب بعد ما عاود انقلب مرة أخرى ودخل مرة أخرى في السياسة وصار ينتقد الدولة وكذا، مرت عليه أيام وصار يمتدح الدولة وكذا. نعطيكم مقطع إخواني الكرام، المذيع يسأله عن هذا الانقلاب وعن هذا التلون. الرجل لا ينكر هذا الأمر بل يحاول يتهرب فقط، لكن لما طاح مع مذيع متمرس في مهنته حكموا بطريقة سبحان الله، بطريقة مذلة. يعني قال له أنت الآن كنت تشيد بالدولة وكذا، كيفاش انقلبت وكذا؟ قال له لا أبدا. قال له أنا كأنه حب يقول له بلي أنا الرئيس رحمه الله بوتفليقة لما كان مريض دعيت له بالشفاء فقط، يعني هذا مش مدح للدولة أو شيء وكذا. لكن المذيع لما كان فاهم الموضوع قال له لا امتدحت إنجازات الرئيس. انتبهوا وركزوا بارك الله فيكم، فوالله هي مقاطع مهمة ودقيقة، ما تشوفش المقطع يمر عليك وخلاص، لا انتبه وركز فيه. انظروا إلى تلون الرجل وإلى الفخ الذي وضعه له المذيع. لا هم يعرفوا انه باش تعبني اليوم اني رافضهم. خليني نركز معك. حدد لي النظام نتاعك، حدد لي مخك، حدد لي موقفك. اليوم نقرأ في الجرائد متاع بلادك أنت تستعرض عضلاتك في المعارضة، في نفس الوقت تتودد وتتملق للنظام، هذا كتبته الصحف في بلادك. CNN العربية 2 مارس 2016 تنتقد الرئيس الجزائري بوتفليقة. النهار الجزائرية 18 جوان 2016 تقر بالإنجازات والدعوة للرئيس بالشفاء. ثبتنا أمورك. يطلبوا منك الجزائريين وماستر AP يقول لك أنت تناقض نفسك. لأنه الناس ما يفهموش يا أخي الكريم، كاين فرق بين المعارضة السياسية. مثلا أنا شخص كما الرئيس بوتفليقة لا أتفاهم معه قلع في السياسة، بصح أوطونك شخص إنسان نتمنى له الشفاء، نتمنى له أنه ربي يشفيه. هذا لا يعني أني ما نتفاهمش مع الحكومة في السياسة كأنا نتمنى لهم الهلاك ونتمنى لهم المضرة، لا. عاديك الناس يقولك لا أنت متناقض، يا تكرهوا في كلش يا تحبوا في كلش. on peut pas construire. حكيت على إنجازاته. الرئيس بوتفليقة نعم دار إنجازات، دار وبنى وحاول. التفكير بالإنجازات مش نوع من التملق للسلطة؟ لا، حتى نبين للناس المتعصبين يقولك ما دار حد شيء، ما كانش من هذا تطرف. كما في تونس الهروب، التطرف مش مليح، التطرف يعني. نقول لهذا المذيع التونسي الذي أجرى معه هذا الحوار قبل 7 سنوات،
إذا كنت أنت من بلاد أخرى وفي ذلك الوقت حاير من لطفي دوبلكانو وتقول له حدد لي مخك وحدد لي الموقف تاعك، فما عسانا نقول ونحن أبناء بلده وفي هذا الوقت بكثرة تلون الرجل وتلاعبه بمشاعر الناس وبعقولهم، حدد لي الموقف تاعك وحدد لي مخك يا لطفي. الآن ننتقل إلى فقرة أخرى، وهي أنه بغض النظر عن هذا التلون والتقلب، معارضة الرجل في حد ذاتها كيف هي؟ هل هي قائمة على أسس صحيحة؟ هل يلتزم لطفي الصدق والإنصاف في طرحه؟ هل الرجل مخادع وماكر أم أنه صادق؟ ننقل أشياء ونتكلم عنها وبها يتضح ما خفي من أسلوب هذا الرجل ودعوته ومعارضته. الكل يعلم إخواني الكرام أن الصدق رأس مال الرجل حتى في تجارته، لا نقول في دينه فقط بل حتى في تجارته وفي دنياه وفي تعاملاته مع الناس. تكذب مرة اثنين بمجرد أن الناس يعرفون أنك تكذب خلاص ضاعت دنياك وضاعت أخراك. هذا الصدق هو المحنة الحقيقية. إذا تبت عن الرجل أنه يكذب الناس ستنصرف عنه، فلذلك أي واحد لابد أن يمتحن بهذا الصدق، إذا رأوا صادق إذا هو كاذب، وما بالك إذا كان يتحرى الكذب. أنا الذي وقفت عليه وعرفته من هذا الرجل أنه يتحرى الكذب. نعطيكم دليل واحد، وكل دليل أذكره في هذه الصوتيات تأكدوا بأنه فيه عشرات أخرى تركتها قصد الاختصار. لطفي دوبلكانو كثير ما يقول عن الرئيس عبد المجيد تبون وفقه الله، يقول عنه أنه ديكتاتوري، ويذكر دليله وهي شهادة من الرئيس على نفسه. هو يقول أنا مانيش ديمقراطي، بمعنى يعني ديكتاتوري بغض النظر عن قضية الديمقراطية، يعني مانيش ديمقراطي يعني أنا ديكتاتوري. أنا مثاله أمامكم الآن، لطفي دار حصة وبرنامج ودار مقطع كامل في حسابه تحت هذا العنوان، الرئيس ديكتاتوري. لما يدخل السامع لهذه الصوتية يجد أن الرجل لطفي دوبلكانو يأتي بالدليل على أن الرئيس يعترف أنه موش ديمقراطي. وللأمانة أن الرجل إذا جاب لك شهادة بلسانك فخلاص انتهى الأمر. لنستمع إلى واحد من مقاطعه. عاد كل واحد يجي يقولنا جاتني كونفوكاسيون اليوم، ولات نورمال، الحبس ولا عادي جدا للأسف الشديد. وما ننساوش باللي السي عبد المجيد تبون يعني أنا نستعرف به فادي ما يكذبش، خرج بها ديريكت قال لهم يا ولدي أنا ماشني ديمقراطي، مانيش ديمقراطي. فضت يا خالتي، كان ديمقراطي وكان ديكتاتوري، واحد يكون صريح كان يحكم من أجل الشعب، كان فرعوني، كان يعجبني أنا في حاجة كي خرج للناس وقال لهم أنا ربكم الأعلى، نكذب عليكم أنا ماني ديمقراطي لا والو، أنتم عبيد، أنتم فوزات دي زيسكلاف، اتبعوا الأوامر تاعي. ومالغري سا كان دي زيسكلاف يحبوه ويمجدوه بين قوسين. طيب الآن موش مجرد أنه كلمة واحدة عابرة قالها لطفي، بل كررها في كثير من المرات. وهذا مقطع آخر يعيد نفس الشيء في كل مرة، ينتقص الرئيس ويشوه صورته بهذه الحقيقة أنه موش ديمقراطي، هو ديكتاتوري. ونشوفوا دي سيركوي كيما هكا في بداية السنة، الرئيس راهو يخطب مانيش ديمقراطي وفرحان بروحه والناس تصفق عليه، والشعب مسكين راهو يدفن في السيركوي. الشعب راهو يحط في الإعلام هذاك فوق السيركوي تاع أبنائه مساكن اللي هاربين من هاد البلاد اللي ما فيهاش رئيس ديمقراطي. فكيفاه الحل راح يكون يا خوتي؟ ربي يستر، ربي يرحمهم، وربي يحفظ الجزائر إن شاء الله. وديما نقول لكم ينوب عليها بناس يكونوا ديمقراطيين والناس ما يخليوش شعبهم. الآن تأكدنا أن الرجل يتقصد نقل هذا الكلام وتشويه الرئيس بهذه الحقيقة. الذي سيصدم السامع هو أن الرئيس لم يقل هذا الكلام وفي هذا السياق. نعود نرجع للمصدر وللكلام من أوله ونشوف وش كان يقصد الرئيس. استمعوا بارك الله فيكم. لما دخلوا الضباط نتاع الاحتلال ما بين أول ملاحظات داروها، قال كاع اللي تلاقينا بهم من الشعب كل قاريين، العسكر تاعك اللي كانوا جهال ما يعرفش يكتب اسمه، إذن ما جبت لي إلا الخراب وجبت لي أنا. قلنا الذاكرة نصون الذاكرة لأن هادو جدودنا، هذا أصلنا، ما نفوتش مر الكرام
باش تشكرني وقال لا لا هذا ديمقراطي. مانيش ديمقراطي. نحاسبك على التاريخ. انت وليت قوة نووية وانا خليت لي المرض. ما زال سكاننا في رقان وفي ما زالوا يعانيوا من الانفجارات النووية. وانت دخلت في الكلاب دي بيي كي هم لا بومب اتوميك. اروح نظف، ما قلتلكش حاجة أخرى، اروح نظف برك الوسخ اللي خليته. ما تعطينيش دراهم، معني ما ندير بدراهمك. اعترف أنا قلت لك. الآن تبين أن لطفي دوبلكانو دلس وحرف الحقيقة وتقصد تشويه رجل مسلم بغض النظر على أنه رئيس. أنت رجل مسلم تفتري عليه، هذا يعتبر بهتان وافتراء عليه، تحاسب عليه يوم القيامة. أشعرت الناس أن الرئيس تبون قالها بملء فيه أنني لست ديمقراطي بمعنى أنا ديكتاتوري، لكن سياق الكلام هو في الحقيقة مما يمتدح عليه الرجل. والخطاب كان موجه لفرنسا اللعينة، حتى وتكون معارض ومنصف لابد أن تشيد به ومش العكس. وهذه من أسوأ أنواع الأذية. وكذلك يفعل من يبالغ في أذيتك، أنه الحسنة إذا قلت شيء تمتدع عليه هو يقلب لك هذاك الأمر إلى سيئة حتى يطعن فيك. وهذه هي قمة الحقد، وهذا هو الفجور في الخصومة. إذا تبت عن لطفي مثل هذا الكذب والتدليس فتأكد أنه فيه أشياء أخرى كثيرة. هذه هي دعوته، فكيف تثقون في هذا الرجل بالله عليكم؟ الآن بعدما تكلمنا عن قضية الكذب وأن هذا الرجل يتقصد الكذب لأنه اقتطع عمدا جزءا من كلام الرئيس ليشوه صورته وأعاد الكرة في مناسبات أخرى. الآن نتكلم عن خلق الإنصاف. هذا الإنصاف كما قال مالك رحمه الله، الإنصاف عزيز، يقول هذا في وقته فكيف هو اليوم في عصرنا هذا. الإنصاف أنك لا تظلم الرجل مهما اشتدت العداوة بينك وبينه. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. لما كان هذا الإنصاف من أنبل الأخلاق وأفضلها، كثير من الناس يدعيه، يعني حب يظهر نفسه أنه منصف. ولطفي من هذا الصنف، يظهر أحيانا نفسه أنه منصف ويتكلم عن إنجازات الرئيس أو الدولة وكذا، والغرض من ذلك أن يخدع السامعين، لأنه كثير من الناس فيهم عقلاء تبعوا هذا الرجل بسبب هذه الأساليب. لطفي لو كان مجاهر بعداوته ويفحش في كلامه، والله كثير من الناس كانوا سيتفطنون لهذا الرجل من أول يوم. لكن أساليب الرجل أساليب قذرة، يخليك تطمئن وترتاح لكلامه وتقول هذا إنسان منصف، هذا لا يظلم. لما تكون حسنة للدولة يثبتها لا ينكرها. نعطيكم نموذج فقط، وإلا هذه هي طريقتهم. الأمثلة اللي راني نسوقها ليست من الأشياء التي وقعت اتفاقا هكذا، وإنما هي أشياء يكررها وأسلوب يلتزمه. هذا المثال يقرب لكم الفكرة كيف هذا الرجل يدس السم في العسل. انتبهوا إليه وإلى كلامه الذي سأنقله، كيف يثني على موقف الرئيس ويمتدحه. لكن أولا انظروا إليه كيف يذكر الرئيس على أنه قصف فرنسا، لكن إلى وقت قريب لم يكن يفعل هذا من جهة. ومن جهة أخرى بمجرد أنه انتهى من كلامه حول هذا الإنجاز الذي امتدحه، انظر كيف يفسد ما ذكره من قبل وكيف يسيء إلى من يذكر حسنته. وهذه هي طريقة الرجل التي خدع بها كثير من الناس. تخرج من الفقرة وكأنه لطفي يثني على الدولة، وهذا الرجل منصف، هذا مش كما زيطوط وغيره، لكن يحرضك على الدولة ويكذب عليها في نفس السياق الذي تسمعه يثني عليها. كثير من هذه الأشياء تنطلي على أكثر الناس، والله المستعان. بإذن الله اليوم حنحكيو على القصف اللي داروا عبد المجيد تبون في الخطاب الأخير تاعو يا خوتي. يعني لأول مرة في التاريخ، أنا شخصيا هذا رأيي خوتي، ربما يعني سواء تكون معارض لتبون ولا يعني موالي معاه، يعني سواء توافقوا في مشاريعه الداخلية ولا تعارضوا على الاعتقالات والقمع والحريات والصحافة وكذا وكذا، إلا أنه الكلام اللي قالوا على فرنسا ولا رئيس قبله سمعت وأنا بدني يهدرها على المباشر، ولا رئيس تكلم بهذيك اللهجة. أكيد كل جزائري خوتي لي فريمون في قلبه شوية هذيك الحرارة تاع الثورة بردت له شوية على قلبه هكا. ثم الحمد لله على الأقل جاء واحد يعني يهدر وش لازم يتهدر. اي انكور
لأنه كل الرؤساء اللي فاتوا يعني أنا اللي سمعتهم على كل حال، مع احتراماتنا للجميع، للموتى وللأحياء، حتى تبون في حد ذاته ما كانوش يهدروا هك. كانت ديما نعم مشروع الذاكرة ولا ملف الذاكرة وإحنا في تشاور ومعليش وديما شوية، حتى كي يتكلم يقولك نعم جرائم و1.5 مليون شهيد، لكن انك تخلص فولي كامل وتهدر بهذه اللهجة ونسحق الاعتذار وكذا وكذا ويعني ونسحق الاعتراف ونسحق كذا، هذه كنا نحتاجوها منذ مدة طويلة. لكن يا خاوتي أنا الشيء بركة اللي ما عجبنيش إنه في نفس اليوم اللي كان يتكلم فيه تبون وفرنسا للأسف يا خاوتي فلوكة تاع جزائريين فيها أكثر من 30 جزائري تقلبت في السواحل يا خاوتي جهة بومرداس، وماتوا 28 شاب جزائري كانوا جوستمون رايحين لأوروبا. نعم، هذا هو التلاعب بالعقول. شكرا يا رئيسنا تبون على قصفك لفرنسا، لكن ما الذي نفعله بهذا القصف؟ وما قيمة هذا القصف والحراقة يموتون؟ هذه طريقة لطفي، ولعلي محتاج هذه المرة لأضرب مثالا آخر. ومن اللطائف، ولم أفعل هذا تقصدا، أنه أكثر ما وجدته في حق هذا الرجل وأكثر ما أنقله في هذه الصوتية متعلق بفرنسا. يعني عند القوم هناك تلازم لا يحيدون عليه، هو الطعن في بلادهم وفي مقابل ذلك مدح فرنسا اللعينة. تخيلوا أن لطفي دوبلكانو سجل كلمة تكلم فيها عن الرئيس الفرنسي ماكرون، تكلم فيه بسوء، سبحان الله العظيم. استمعوا إليه بارك الله فيكم. حنحكيو على موضوع تاع شكون هو أضعف رئيس لسنة 2025. أنا بالنسبة لي أضعف رئيس يا خافتي هو الرئيس الفرنسي. نتائج كارثية، استقرار ما يكزيستيش خلاه لا في السياسي لا في الاقتصادي لا في الاجتماعي، تصريحات يعني عشوائية، مواقف شوية مبهدلة، يعني هاك شفتوا حتى الحكومة تاعو. الذي لا يعرف لطفي يقول بأن هذا الرجل مع أنه مقيم في فرنسا سبحان الله تشجع وتكلم عن رئيس فرنسا، لكن الذي يعرف لطفي لن ينخدع بما قال، لأنه في نفس المقطع بل كل المقطع الذي نشره في قناته الهدف منه هو الطعن في بلاده وليس الكلام عن ماكرون. استمعوا إليه الآن واستمعوا إلى تتمة كلامه، كيف يفرق بين الرئيس الفاشل وبين الرئيس الظالم. يعني ذكر ماكرون على أنه فاشل، لكن مع فشله هو رئيس عادل، بخلاف الدولة الجزائرية ورئيسها الظالم. هذا هو مراد لطفي. استمعوا إليه بارك الله فيكم. متسلط صحيح انه ماكرون هو انسان كما تقول كمسؤول كبريزيدون يعتبر فاشل، لكن ما نظنش انه يكره شعبه لدرجه انه يدخلوا الحبس ولا يظلموا لدرجه انه يدخلوا. دونك تبريكو كان الرئيس الفاشل وكان الرئيس الظالم اللي يحكم حتى دي جان تاع 20 سنه ويدخلهم للحبس بعام او عامين او عده اشهر يا خوتي، لانه قال كلمه ما عجبتوش. هذا الظالم وأون أوبسيون بيان سور كيما الآيفون برو ماكس ولا كان الظالم والفاشل. هو فاشل النتائج تاعو كارثية أو ميم طون يزيد يدخل شعبه، هذا سبب البرو ماكس الأخر خلاص. ولكن كان الفاشل وكان الظالم اللي يقهر شعبه، أطفال صغار، واللي حرض شعبه على بعضها. عندكم راهم ممولين وراهو. إخواني الكرام، هؤلاء جميعا وعلى رأسهم هذا الرجل يعرفون جيدا أن الشعب الجزائري يمقت فرنسا ورؤسائها. ما تنتظروش الآن يجي واحد فيهم ويمتدح فرنسا أو رئيسها المدح الصريح، هذا لم أجده في كلامهم. وإلا الواحد فيهم لو يجرؤ يمتدح فرنسا بكلام صريح راح الأتباع كلهم يتركونه ويشوف حقيقة الشهرة وحقيقة المتابعين. لن يفعلوا هذا، ولكن في حقيقة الأمر يستغلون كل الفرص لمدح فرنسا ونظامها ورئيسها وعدالتها. يفعلون هذا في كل مرة. للأسف الشديد كثرت البلادة والغباء عند أكثر الناس، لا سيما عند أتباع هؤلاء. ما يتفطنوش كيف هذا الرجل راهو يمدح في فرنسا وفي مقابل ذلك يطيح من قيمة بلاده. نعطيكم مثال آخر، استمعوا إليه، إلى لطفي وهو يستنكر طريقة اعتقال بعض أهل الفتن في بلادنا. يقول لك المفروض يجيه استدعاء، يستنكر طريقة الاعتقال
عندما تعلق الأمر بأقرانه وعندما تعلق الأمر بالدولة الجزائرية. شفت يا أخي، هل يعني ناس يعني يحترموا القانون يديروا كيما هكا؟ هل ناس يعني متأكدين أنهم على حق ويعني يعني كوريكت يديروا كيما هكا؟ هذا اللي يدير كيما هكا غير واحد ظالم. امبوسيبل واحد على حق يجي كيما هكا، يجي واحد على حق يا خالتي، يجي بالسياسه يبعث كونفوكاسيون. يا خويا قانونيا غلطت، هدرت، قست الجزائر ارواح كونفوكي، جيب معاك تحب اهل تاعك، نديروا استجواب، نحاولوا نعرفوا عقليتك انت، اسكو راك يحركوا فيك انت، راك اسكو عندك اون ان على سوسيتي ويحكيوا معاه. اما انه جيت تدخل لداره كيما هكا وتقلب عليه الدنيا وتضرب الطفل وتتخوفهم وترهبهم، هذه ممارسات الاستعمار ما يديرهاش يعني الموظف. ماشي قاعد نقول. طيب هل سيثبت لطفي على موقفه هذا ويستنكر طريقة الاعتقال في فرنسا؟ فيه واحد اعتقل في فرنسا جزائري، لكن لما كان هذا الرجل من خصوم لطفي وكان صاحب الاعتقال هو الفرنسي، استمعوا إليه كيف يتكلم وكيف يعتذر للشرطة والدولة الفرنسية. مش لازم، بمعنى مش لازم يجيه الاستدعاء، لأنه كاين أمور خطيرة، وهذا هو المتعارف عليه في كل دول العالم. انت أنا نتهمك بقضية إرهابية أو نشوف بلي راك خطر على الدولة وعلى الشعب، نبعث لك استدعاء باش تجيني، هذا أمر متعارف عليه. لكن بمجرد أن القضية ليعرفوها كل الناس وكل الدول إذا تعلقت بالجزائر، ترى هؤلاء يستنكرونها وكأنها لا تحدث إلا في الجزائر. سلام احباب، اليوم 22 جانفي 2025 سمعنا اعتقال الانفلونسور هذا دي جي رفيق في فرنسا على 6 تاع الصباح. انا شخصيا ما نعرفش هذا الانفلونسور باسكو دي فوا نطيح في التيك توك في اللي فيديو تاعو عم بالي جينيرالمون كان شويه سبان وكلام عيب، ما نتبعش، ما عم باليش المحتوى. لكن حسب ما قال الوزير الداخليه قال باللي يعني هو تانا متهم بقضيه هذيك خطاب الكراهيه وهذاك الانسيتاسيون لا فيولونس والعنف في التراب الفرنسي، وهذه عندهم يعني جريمه كبيره. دوكو راحوا له على 6 تاع الصباح في الدار، لقاوه داير لايف ودخلوا له جسمه واعتقلوه مباشره. كانوا قادرين طبعا يبعثوا له كونفوكاسيون، ولكن هذه في اطار امور اخرى. لما تعود قضيه انسيتاسيون لا فيولونس وقضيه يعني فيها جريمه وكذا، ما يمدولكش لوكازيون، يجيوك ديريكت ويكلاسيو الدوسي خطير جدا. دونك اسكو وصلت الحاله لهذه الدرجه؟ هذا هو لطفي دوبلكانو صاحب الوجهين. أمر إذا تعلق بفرنسا فيتكلم بهذا البرودة وهذا الهدوء. مستحيل أنك تشوفه يتكلم بهذا الهدوء إذا تعلق الأمر بالاعتقالات في الجزائر. تشوف واحد الحرارة، واحد الاندفاع، واحد الغيرة على أبناء بلده. لكن في فرنسا لما تعلق الأمر بأبناء بلده يتكلم بهذا الهدوء، هذه البرودة، لأنه الأمر متعلق بأمه فرنسا. الإشكال أنه ما تقوم به فرنسا هي طريقة متبعة في اعتقال الناس، لا سيما الجزائريين. نعطيكم مثال آخر وحادثة أخرى لاعتقال جزائري آخر وهو من خصوم هذا الرجل، من خصوم لطفي. استمعوا إليه كيف يعلق على هذا الخبر، واستمعوا إلى نشرات الأخبار الفرنسية كيف تؤكد أن هذه الاعتقالات تجري بهذه الطريقة، أنه يمشي له البيت ويدخل له على 6 الصباح وكذا ويعتقله بغير استدعاءات ولا شيء. استمعوا إلى لطفي كيف يثبت التهمة في حق ابن بلده بغض النظر أنها ثابتة ولا مش ثابتة. يخرج ويسجل، هو رجل مشهور، يسجل مقطع ليثبت أن هذا الرجل فعل هذه الفعلة، لكن يذكرها في سياق معسول حتى يفهم السامع أنه لطفي راهو غايض وليد بلاده. لكن انظروا، يمتدح ما فعلته الشرطة الفرنسية ويسكت على هذه الطريقة في الاعتقال، ثم يثبت التهمة أنه فعل هذا الأمر. استمعوا إليه. البارح يا خاوتي كل الأخبار الفرنسية جيت نشعل جيتهم يحكيوا على قضية واحدة، على هذا الجزائري. L'influenceur algérien Zazou Youssef qui menaçait de commettre des attaques à Paris contre des opposants algériens. De masse de s'en prendre aux opposants au régime algérien qui seraient installés en France, et il a donc été interpellé à 6 heures du matin. Un jeune algérien يا خاوتي 25 سنة صغير، بعتوا له لابوليس، جاوا للدار سركلاو الكارتي دخلوا عليه وكذا وراح يعتقلوه كذا. À 6 heures ce matin, les habitants de ce quartier de Brest ont été surpris par une impressionnante opération de police. Le RAID et la BRI en action pour interpeller cet homme.
يوسف هرت يا خاوتي. انا والله شخصيا ما نرضى الهلاك لاي شخص يا خاوتي، سورتو كي يعود جزائري ما نتعاطف، انا ما نحبش نشوف يعني مهما كان، سورتو 25 يكون صغير وكذا، الناس كل تغلط والناس كل كذا. لكن لما شفت هاد لاسان وشفت الاخبار كل تحكي عليه وشفت التهمه تاعو كبيره، خلاص سيفري هو قال يعني ضد هذوك اللي يختلفوا معاه في الراي، اللي ما يتفاهموش كيما نقولوا حراكيين ولا كذا، قال كلام ثقيل سيفري تاع روحوا تيريو عليهم وكذا وكذا، يعني ساز دي با. ولكن انا غاضني بيرسونيلمون، غاضني. الله المستعان. ولا يحيق المكر السيء الا باهله. كل هذا المكر سيرجع اليك لا محاله يا لطفي. لطفي في مقطع اخر يذكر القضاء الفرنسي. القاضي الفرنسي قاضي محترم يميز لا يظلم، استمعوا إليه، بخلاف ما إذا تعلق الأمر بالقضاء في الجزائر. القاضي الجزائري خبزيست كما يسميه، ومتواطئ على الظلم وفيه كيت وكيت. لكن القاضي الفرنسي الذي يحكم بالقانون الذي كان يحكم به قديما على أجدادك وأسود الجزائر، هذا القاضي لا يظلم، هذا القاضي يميز. شوف هذاك الهدوء لما يتكلم عن القضاء الفرنسي. يعني هؤلاء الآن راهم عارفين واش راهم يديروا، راهم فاهمين وعارفين أنهم لازم يرفعوا من قيمة فرنسا ويرفعوا من راية فرنسا. الرئيس تاعها لا يظلم، القضاء لا يظلم، الشرطة لا تظلم. فيه جزائري حر تجري في عروقه الدماء الجزائرية يمتدح فرنسا بهذا الشكل. مقطع من هنا والآخر من هنالك، ربما ما تتفطنش يلي تتبعوا لطفي، لكن راني جمعت لكم المقاطع في موضع واحد لتفهموا ولتقوم عليكم الحجة. استمعوا إليه. اللي قاعدين مهما وش داروا يا خوتي، يغيظني الجيريا اوطون كتال، يعني الجزائري في حد ذاته. والشخص انا مالغري غلط وكذا، سورتو لو كا تاع هاد لو جون عم بالنا به ما كانش يقصد هذا الشيء. لكن ما عليناش يا خوتي، خلينا يعني بعد ما ندعي له انه ربي يفك يعني سراحه، وبعد ان شاء الله الصبر لوالديه، وان شاء الله يا ربي تفضل على خير وعافيه. لانه للاسف الشديد لو جون قال واحد الكلام شويه غلط، دار كلام يعني شويه ثقيل، ولكن الجوج اللي راح يحكم عليه يا خوتي او مشو مهبول او مشو بغل. كان واحد الحكم التقديري يقولوا باش يعرف اسكو هاد لو جون فريمون يعني نيته هي ترهيب وكذا، ولا هدرها هكاك اي جون يهدر او يعرف يميز يا خاوتي. لكن دوك نفهمكم في حاجه اخرى من بعد. دونك هذا الخطاب تاع العنف اللي فينا يا خاوتي، ما عادش نلوم لي جاننا اللي يهضروا كيما هكا ولا اللي يديروا، ما نلومهمش، لانه مسؤولين كبار في الجزائر يستعملوا الاعلام الثقيل يا خاوتي، ويجي في البرلمان والاخر من الكازرنا ويبدا يحكي المؤامره بلادنا في خطر راها راح. بعد كل هذا هل سيبقى رجل يحسن الظن بهذا المفسد؟ لا بأس أن أزيدكم شيئا حتى يتأكد من بقي يراوده الشك إلى هذه اللحظة بأن هذا المفسد هو خادم لفرنسا ويتودد لها بمحاربة الجزائر. استمعوا إليه كيف يتكلم عن الحريات في فرنسا، وكيف هي معاملة الدولة الفرنسية مع المحتجين والمتظاهرين والدعاة إلى الاحتجاج والانتقاد. انظروا إليه واستمعوا إليه كيف يلمع صورة فرنسا في هذا الباب، وبعد ذلك سنتأكد هل هو صادق في كلامه أم لا. كبيرة دايور يا خاطي، كان عم بالكم راهي نداءات كثيرة في اللي ريزو سوسيو على 5 جانفي راح يديروا مسيرة كبيرة، راح يبداوها لي زاغريكولتور يعني المزارعين والفلاحين تاعهم باش يندوا ضد كل الإجراءات اللي دارها. اسمعوا هذاك النداء. Grosse mobilisation générale ce 5 janvier, appel à tous les Français, à tous les agriculteurs français, à tout le monde. Rendez-vous tous à Paris ce 5 janvier pour leur montrer qu'on en a marre de se faire enculer. ونداءات كثيره كيما هكا في الفيسبوك في التيك توك قاعده تتكلم وتقول باللي لازم نخرجوا كذا، ميم لي زاغريكولتور يديروا نداءات كيما هكا. Avec le 5 janvier, on va tous monter bloquer Paris. العجيب يا خوتي انه الاعلام ينقل في هذه النداءات ويقول لي زاغريكولتور غاضبين وحاب يديروا، الصحافه المواطنين. بصح العجيب والاعجب واللي حبس لي مخي يا خوتي، ولا واحد قاعد يقول يا خونه الوطن قاعدين تهدوا في استقرار الوطن، لا هما شافوا باللي النتائج كارثيه، شافوا باللي هما تنا بين قوسين مش هم راضيين. ولا واحد يا خوتي خرج وقال هذه ايادي خارجيه حبت تزعزع الوطن تاعنا، حافظوا على الوطن، نعمه الامن. كيفاش دخل وش دخل؟ هادما الناس كل يحبوا بلادهم والناس كل يحافظوا على الامن تاع بلادهم، لكن كان تنديد، كان سوء تسيير من طرف هذا الرئيس الفاشل.
فيحبهم يبقوا مربعين، خليه يخدم يا ولدي، قاعد يغرق في البلاد. فهم يخرجوا باش يندوا ويعبروا عن رأيهم، ولا واحد خونهم ولا واحد سبهم. الور الشعب اللي حيقفلوا له الطروط ويقفلوا له كذا قال لك يعني هذا رئيس فاشل وحنا معاهم واش راح تدير؟ يعني ولا واحد هذه اللي زاد تقفل الديمين وكما يقول سي سلال، ولا واحد يا خالتي جاته الشرطه واعتقلته من الدار لانه دار نداء للتجمهر الغير مسلح. ولا واحد راهم يهضروا نورمال في التيك توك، ما كانش تعتقلوه، ما كانش. أبدأك يا لطفي بما انتهيت منه، وهي قضية أن فرنسا لا تعتقل من يدعو إلى التظاهر في وسائل التواصل، وهذه النقطة تقصدت فيها الكذب وأنت تعلم جيدا هذه الحقيقة، وأنها من أعظم المعضلات في فرنسا. وأعطيك نموذج ومثال ومن قناة فرنسية حتى يظهر كذبك أمام الناس. إريك دروي كان قد أوقف بباريس من قبل الشرطة بتهمة تنظيم احتجاج دون ترخيص، وذلك بعد أن طلب من محتجي السترة الصفراء النزول إلى ساحة الكونكورد بباريس عبر وسائل التواصل الاجتماعي. الشرطة وضعته قيد الاحتجاز المؤقت، أمر أثار غضبه. الغريب أن يا لطفي ألا تتقي الله؟ ألا تستحي من هذا العمل القذر؟ الآن وهبت نفسك لفرنسا. هذه الحقائق التي ذكرتها في صوتي لو توسعت فيها مستحيل تكفيني الساعات والأيام لأنهي شيئا من هذا الموضوع المتعلق بجهودك في نصرة فرنسا ومحاربة الجزائر. يا لطفي تكذب على الجزائريين وكأن الدنيا خلت من القنوات ومن وسائل التواصل، وكأنها خلت من العقلاء ممن يعرف حقيقة فرنسا. سياسة فرنسا في قمع الحريات هي سياسة متجذرة. نعطيك مثالين فقط، الأول في وقت الرئيس السابق والمثال الثاني في وقت الرئيس الحالي، لننظر كيف يتعاملون مع من ينتقد الرئيس. Monsieur Hollande, elles sont où les promesses? Hein? Allez, elles sont où? On l'a, mais. C'est qui est-ce qui a filmé? C'est toi? أخبرنا يا لطفي عن هذه المقاطع وعن حقيقتها. هل سجلت في الجزائر أم فرنسا؟ هل سجلت مع الرئيس الجزائري أم مع الرئيس الفرنسي؟ يا أيها الكذاب المدلس، تصور للناس أن فرنسا تفتح يديها للمتظاهرين وترمي عليهم وتفرش لهم الورود، والحقيقة ماثلة أمام الناس. هكذا تتعامل فرنسا مع المتظاهرين الفرنسيين في احتجاجات متعلقة بمعيشتهم وبقوانين البلاد. هكذا تتعامل فرنسا. هل رأيت يا لطفي كيف هي الحريات في فرنسا؟ وأزيدك شيئا أختم به، أن القانون الفرنسي يؤكد على أن الذي يصور ذلك المشهد، يعني يصور الشرطي وهو يعنف المتظاهرين، مجرد أنك تصور الشرطي تعاقب. يعني مش قضية أنك تصور الشرطي هو واقف، لا، وهو الشرطي وهو يضرب المتظاهرين تعاقب. طريق الفيديو، وبالتالي بهذه المادة 24 التي تفرض عقوبة عام سجنا وكذلك 45,000 يورو كغرامة مالية على كل من ينشر صور لشرطي أو دركي أثناء عمليات التدخل، وبالتالي هذه العقوبة تمنع كل القنوات، تمنع كل المصورين وكذلك حتى مصوري الوثائقيات من نشر صور لعناصر الشرطة والأمن وهم يؤدون عملهم، وخاصة في المظاهرات وعندما تكون هناك اشتباكات بين المتظاهرين وبين قوات الأمن. طبعا هذا النص وهذا القانون تمت وين كل هذه الحقائق؟ لماذا تخفيها؟
أيها المدلس الملبس. الله المستعان، حسبنا الله ونعم الوكيل. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. يعني مكر هؤلاء، مكر أهل الفساد، لولا رحمة الله هذا المكر تزول منه الجبال. وهي رسالة لكل الغافلين ومن بني جلدتنا ومن أبناء بلدنا، انتبهوا لمثل هذه الأخطار. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.